We are going to walk on the moon. Houston, can you hear me? Welcome to the moon, our friend from Lebanon. وصلنا عند رحل. رح امشي على القمر. رح اتعرف هلا على ليش النحل كتير مهم بلبنان وخاصة بشوف. هاي رائد. هاي. يلا رح نمشي انا وياك ونروح نقطف عسل. كتير قليل اني قربت على العسلات. رح فرجيكم اليوم انسين فوتج لاول مرة بقلب الأفير، ورح نحكي عن أهمية العسل. في عنا نحن مراعي واسعة كتير، في عنا عدد أزهار كتير متوفرة، وبالتصنيف الأزهار يعني صار ثنائية الغرض بتعطينا حبوب لقاح ورحيق مع بعضهم. في عنا نسبة حوالي 70% من هيدي النباتات نباتات طبية، فكرمال هيك بيتصنف عسلنا نحن مميز وعنده قيمة غذائية وطبية كتير عالية. عسلنا مميز حتى بالعالم، عسلنا مميز لأنه مخلوط من عدة أنواع من الأزهار عم بيجيبوها، مش مثل التصنيف مثلا اللي بيصير بأوروبا. بلبنان ما في تصنيف عسل، عندنا 3 مواسم اللي هن الربيعي التركيز بيكون على الحمضيات، عندنا المنطقة الوسطى التركيز بيكون على الندوة العسلية ميلا اللي بتيجي على أشجار السنديان، وعندنا العسل الجردي اللي هو مأخوذ من سلسلة لبنان الغربية وشوية من الشرقية. روعة من الروعات، عسل تحت الشمس لايف فريش هلا انشال، احساس ما في منه اثنين بالدنيا. واو. خليني افرجيكم كيف بيعملوا العسل. هي برواز. هلا هي اذا ما فتحناه بيبقى بالقرص، بدنا نفتح. دايما بنفرجيكم العسل، دايما بنروح بندوق العسلات بالحرش، بس قليل المرات يلي فتنا على الديبو او المصنع محل ما بيتحضر كل شيء. هيدا الشمع مبدئيا التحضير ايه؟ البراويز، العلب، بنحط الشمع تنسهل العمل النحلي بالحقله، وهذا الشمع كله بيور معمل له اعاده تدوير. طيب هيدا نعمل بار نتفرج شوي ونروح سوا بندوق العسلات لايف. ما يفكروني زهرة هيك بألواني فقلت بوقف شوي بعيد. رح نشيل شقفة عسل وندوق عسل فريش من الأفير. شوف حب اللقاح كيف النحل بلش يجمعه هون، يلي هو لونه أصفر وأورانج هون، هيدا بسموه خبز النحل. وهيدا العسل يلي بعده مش ناضج، وهيدا العسل لما بينضج بيقوم النحل بسكره بشمع. هلا بتلاقي كمان الطعم زياده عن العسل، لانه البولن له كمان طعمه مميزه.
يلا نزار. شغلة صرنا عاملينها بعدة حلقات وبرجع بعيدها للمرة الألف، يلي مش ضايق عسل هيك قبل ما يفوت على البراد وقبل ما ينحط تحت الاي سي وقبل ما ينزل على بيروت، دغري لايف فريش من الطبيعة، مش ضايق شيء بحياته. روعة روعة. يلا ميرسي ميرسي على وقتك حبيب قلبي. ليش بتولعوا له؟ بتولعون مشان تتبخر لهم تبعتش النحل ياكل من العسل تبعتش عقسك. اذا ما بخرته بصير عقس النحل، بس لما تبخره بخمس جاي هجوم علي بياخذ العسلاته وبده رايح. وليش لما بينقل من مطرح لمطرح بيكون في عسل، بيقعد جمعه اوقات العسل بضل اكل عسل ورايح. شفت تريلتي عم بتبق عسلاتها من جوا لبرا، يعني اكثر من هيك فريش ما في. هلا من تحت شلناها ضربتها الشمس هيك هيك عسل اسود. هذا العسل، هذا العسل المضبوط. اسم الله انا عسل، هذا العسل الاساسي. لا نضيفه سكر والطبيعة طعمة الطبيعة مثل ما هي. انت شو عم بتكبها ترجع بتكب لهم اياها؟ برجع بحط لهم اياها خليه ياكلوها من الصبح. كيف ليش؟ ما فيها عسل، ليش فيها عسل؟ ابي بدش اياها بقى بحسي فاضي بعدها نصها فاضي. سو هن بيرجعوا بياكلون؟ بيرجعوا بياكلون. لا ما بيروحوا جاي. كيف تعرف بين العسل واكل الملكي؟ هيدا اكل الملكي لك بيعطيك على لون اخضر، على لون ازهر، على لون اذا حطيته بتمك شو بتحس؟ بتحس طعمه طيبه اطيب. هيدا دواء. هلا عم يشيلون لما كانت بيشيلون مخصوص. استاذ حميد خبرنا عنك، انت بتشتغل بالعسل؟ ايوه بشتغل بالعسل. كم سنة صار لك؟ صار لي شي 15 سنة 20 سنة. طب اليوم كل منطقة بلبنان عندها عسل، كل منطقة بتقول انه عسلتها من اهم العسلات، خبرنا عن عسل رحبة. عسل رحبة بدك تعتبره استاذي هو من اجود العسل، لانه هو الاساس بالعسل هو الارتفاع نوعية الشجرية ونوعية النباتات الموجودة بالارض. العسل اللي عنا اياه على الارتفاع ببلش عندك من 600 لل1000 هو عسل السنديان، لانه اكثر هي الشجره بتكون موجوده بهال اي واحد الارتفاعات. السنديان الغامق. هلا بيفرق هذا اللون عن هذا اللون. هذا العسل بروزه قديم. هلا الفاتح هذا عسل الليمون، عسل السهل. وهذا اللون؟ هيدا ما بعد، هذا فوق ال 1500. وهيدي اللقمة السحرية اللي بتبعد الحكيمة 100%. 100% يا هيك يا بلا. نعم لون مش معقول مثل ما هي. لقمة عسل لبناني ايدي كيبس كل حكم العالم قواي. مرحبا استاذ احمد، قالوا لي اهم عسل عندك. اهلا فيك، انت العسل ان شاء الله. قالوا لي ربحان جايزة عن اطيب عسل. جايزة بالوطن العربي. خبرنا عنها اكثر. عملنا مسابقة خلال الاتحاد النحالين العرب. عملنا مؤتمر ببيروت برعاية فخامة الرئيس، فاشتركنا بمسابقة اطيب عسل وافضل عسل، فطلع لنا ما شاء الله رقم واحد. عم بتحمسنا ان ندوق هالعسلات. اهلا وسهلا. ندوق؟ تفضلوا، بس انا كنا بطعميك اياه مع الجوز. يلا قل لي معك. مع الجوز بدك تحط جوز. اتفقنا انه العسل كثير مهم مع الجوز. يا حلو. يا مرحبا بكم. عظيم.